هاي رجعت البيت يا اخوان. هلا شوف المي علي، بس هذا الجاكيت ضد المي. خليكم معي، راح اتكلم عن السياسة في هذا البلد. شكرا. مرحبا يا جماعة. هاي وصلنا البيت الحمد لله، ناشفين وكل شيء تمام. هلا الناس اليوم في بريطانيا خرجوا إلى الشارع وانتخبوا ناخبهم المفضل. خرجوا الناس بالملايين وكانت الصفوف يعني واصلة لآخر الدنيا. هلا النتائج الأولية بتظهر إنه حزب العمال للأسف خسر، يعني هو في المرتبة الثانية. ليس هنالك نتائج نهائية، ولكن حسب الإكزيت بول، هاي النتائج اللي بيتوقعوها، فإنه حزب المحافظين هو الحزب اللي أخذ اللي راح يأخذ الأغلبية. هلا النتائج هون على جوجل، كتبنا على جوجل جنرال elections result ومش عارف ايش. فشوف الفرق، 92 مقعد للحزب المحافظين و77 مقعد لحزب العمال. هلا هذه النتيجة ما كان متوقعها حزب العمال صراحة، لأنه كنا متوقعين كل العمال يعني يصوتوا لحزب العمال، ولكن في عندك أمور دخلت في بعض. الأمر الأول إنه بالنسبة لي جيريمي كوبن رئيس حزب العمال ما كان واضح بالنسبة لبريكزيت. هلا بتعرفوا البريطانيين من قبل صوتوا للخروج من الاتحاد الأوروبي، ولكن ما خرجوا، لسه بيحاولوا بيخرجوا، ما خلصوا من الخروج. فلا الكونزرفاتيف بارتي واللي هي حزب المحافظين، الرئيس تبعها قال اول حاجه حاعملها بس افوز انه اخرج من الاتحاد الاوروبي. هلا حزب العمال كان يعني زي ما نقول احنا مونون رئيسها، فكان يعني ما يعطي شو بده يعمل بالنسبه لبريكزيت. فهو كان مره انه بدي اعطي الناس تصوت مره اخرى لبريكزيت اللي هو خروج بريطانيا من الاتحاد الاوروبي، وهذا ما عجب ناس كثير. هذا السبب الاول بنظري انه خلى حزب العمال يجي في المرتبه الثانيه او يخسر عدد المقاعد الاكبر. السبب الثاني بالنسبه لي انه جيريمي كوبن طلعوا عليه قال انه هو عدو للسامية، او انه في مشاكل في الليبر بارتي، انه في ناس ما بيحبوش او عداء للسامية، خلينا نستعملها بهاي الطريقة. وطلعوا انه الراجل بيتعامل مع جماعات مش كويسة بتضر اليو كي. وطبعا وظفوا الاعلام، الناس اللي عندهم المال او اللي عندهم خلينا نحكي اهتمام انه ما يفوز حزب العمال، وظفوا الاعلام البريطاني غالب الاعلام بالهجوم على رجل هذا اللي هو الرجل هذا جيريمي كوبن رئيس حزب العمال. فكان زي ما يقولوا بالانجليزي 24/7، يعني 24 ساعة 7 ايام في الاسبوع يهاجموا في هذا الرجل. فهلا انا بالنسبة لي الناس البسيطة انخدعوا بالاعلام. هلا انا هذا الراي الشخصي ممكن يكون خطا، ممكن عندكم اراء اخرى، ولكن انا شخصيا كنت اشوف انه حزب العمال بيتم الهجوم عليه يوميا من قبل الاعلام البريطاني. هلا مثلا عندك بوريس جونسون قال عن اللي هو رئيس حزب المحافظين، قال عن المراه المسلمه مثلا انه هي بتشبه اللتر بوكس اللي هو صندوق الرسائل، وهاجم الناس السود وهاجم، بس ما بعرف كيف الناس يعني صوتت له. هلا بالنسبه هلا حزب العمال كان عنده زي ما يقولوا رؤيه معينه، انه مثلا يبني 100,000 بيت، انه يعزز الشرطه والامن في هاي البلد، انه يرفع المينيمم ويج يعني الحد الادنى للاجور ل10 باوند، وكمان يخلي في تاكس ضريبه على الناس اللي بيدخلوا اكثر من 80,000 باوند بالسنه طبعا. فهذا ما عجب الناس الأغنياء مرة أخرى. وحزب العمال، رئيس حزب العمال كان واضح، قال كل المصاري اللي بتخرج من اليو كي اللي هي بريطانيا، طبعا مش المصاري شوي الفتافيت، المصاري الملايين اللي بتخرج راح أرجعها هون وأعمل عليها ضريبة، وهي الضريبة ما راح أخذها إلي، راح أستثمر بالمستشفيات، راح أستثمر بالشرطة، راح أستثمر بالمدارس، التعليم راح يكون ببلاش، وكل هاي الأمور.
هلا حزب المحافظين زي ما تقولوا كيف صار يعمل؟ انه صار يقول احنا بدنا نرفع المينيموم ويجز 10 باوند. هلا زمان انا راح احط هاي الصوره لو لقيتها. زمان لما كان رئيس حزب العمال انا راح ارفع الحد الادنى للاجور ل 10 باوند، صار يقولوا انه ايه بده يدمر اقتصاد البلد ومش عارف ايش. بس لما قالوا المحافظين راح نرفع المينيمم ويج ل 10 باوند في عام 2025، فصار يقولوا شوفوا احنا راح نظبط البلد. الاعلان صار واحنا راح نرفع المينيمم ويج وهيك امور. هلا شو هذا بينعكس على بريكزت؟ انا بتوقع شخصيا انه في بدايه السنه الجديده بريطانيا تخرج من الاتحاد الاوروبي. انا بالنسبه لي عندي زي ما بقولوها ميكس فيلينجز، فما عندي راي محدد، بس انا بشوف انه في الاتحاد قوه بالنسبه لي. ولكن لانه الناس صوتت للخروج، يعني ممكن بريطانيا لازم تخرج من الاتحاد الاوروبي، ولكن انا بدعم يعني الخروج بخطه بسموها معديل، يعني في خطة تكون اتفاق بين الأوروبيين والبريطانيين. ليش؟ لأنه هذا الاشي بيأثر على البريطانيين اللي عايشين في أوروبا، وبأثر على الأوروبيين اللي عايشين في بريطانيا. وغير هيك بريطانيا بتجيب يعني كثير من منتوجاتها من أوروبا إذا أنا مش غلطان. بعدين عندك المجال الجوي، عندك المجال البحري، عندك الكذا، فهي الأمور لازم حتى الثروة السمكية لازم يتفقوا عليها. هلا خلينا نقرا لكم النتائج. يعني النتائج انا محزنه جدا بالنسبه لي. فمثلا حزب المحافظين 98 مقعد حاليا، وبعده حزب العمال 82 مقعد. هلا بحكي لك هون جوجل، عمو جوجل بحكي انه عشان انت يعني تكون يعني عندك قرار سياسي في البرلمان لازم يكون عندك 326 مقعد. فخلينا نأمل في بريطانيا أفضل، ونأمل في مستقبل كويس لبريطانيا. ممكن حزب العمال لازم يشتغل على حاله أكثر ويشوف شو سبب هاي الخسارة. هلا ممكن يعني زي ما قلت الإعلام هاجموا لهذا الرجل إلى آخره، ولكن لازم نبحث بين السطور ونشوف شو الخلل في حزب العمال. هذا هو رأيي الشخصي. لو عندكم آراء اكتبوها في الكومنتس تحت. فيعني يوم حزين بالنسبة لي جدا جدا جدا، لأنه هذا الحزب كان راح يغير كثير في بريطانيا، راح يغير كثير للناس المحدودين الدخل، للناس للعائلات. هل عندكم علم انه بريطانيا من خامس او سادس، لا اذكر، المهم من العشرة الاوائل في الدخل، يعني عندهم اقتصاد قوي، ولكن عدد الناس اللي ما عندهم مش بيت اللي بالشارع يفوق عدد الناس اللي ما عندهم مش بيت في مناطق فقيرة. يعني لو تمشي في الحارة هنا تلاقي بجوز 10 هوملس، ناس ما عندهم مش مكان يعيشوا فيه. و40% من العائلات البريطانية تعيش تحت معدل الفقر. في هاي البلد الغني 40% من العائلات بيعيشوا تحت معدل الفقر. ف شغلة أخرى تذكرتها ما لهاش علاقة، يعني رئيس حزب المحافظين اللي هو الكونزرفتيف في وثائق سرية حسب ما نشر الإعلام بده يبيع ال NHS اللي هي المستشفيات لأمريكا. هلا هون المستشفيات عندنا في بريطانيا ببلاش، تدخل تتعالج بتكون معزز مكرم، بدهم يخلوها بمصاري. طب الناس مش لاقية تاكل يا عمي، والله صدقا. وممكن لو في لو في عرب بيتابعوني من بريطانيا بيعرفوا أنا شو بحكي. الناس هنا بتعاني. بريطانيا بس اسم، اللي متحكمين في البلد مجموعة. أنا ما أحكي متحكمين بقصد يعني اللي عايشين حياة صح، يعني شوارع وأحياء معينة، ولكن الأغلبية الناس بتشتغل من 7 الصبح ل9 في الليل، عساس شو؟ تأمل أكل وتدفع الأجار. نص راتبك في بريطانيا بيروح على الأجار. ما يغرك اللي بيعمل انستغرام واللي بيعمل مش عارف ايش، هاي كلها دواوين، هذا كله كذب. يعني الناس تضحك عليكم تفكروا انهم عايشين بالجنة. بيجي الواحد بعيش بيتصور جنب شجرة والحياة جميلة. هلا في حرية، الحرية جميلة، الحرية انا بعتبر انه هذا حق.
يعني مش من الحكومة. هذا لازم حق لكل شخص يكون عنده في حرية فردية. ولكن من ناحية أخرى، من ناحية المال، أنت للأسف عبارة عن عبد للمال. هلا بيجي بيحكي لك واحد كيف عبد؟ لأنه هلا صح بيعطوك 1500 باوند، هاي ال 1500 باوند لو ترجمها لعملات أخرى بتكون مصاري كبيرة، فاهم علي؟ يعني حوالي 1500 دينار أردني. ولكن مثلا سندويش الفلافل في بريطانيا اللي هو حاجة، على جبت الفلافل كمثال صغير يعني على أساس إنه موجود في الدول العربية، سندويش الفلافل 5 باوند 6 باوند، يعني حوالي 6 ليرات. أجار البيت غرفة في لندن 600 باوند، 600 إذا كنت محظوظ، ما بين 600. وهاي الغرفة طبعا بتلاقي في نفس البيت تلاقي 5 6 عايشين معك، نفس الحمام وكذا، فهمتوا كيف؟ فالناس مساكين اللي بدخلوا 20,000 في السنة بيدفعوا 20%، بعد طبعا 12,000 بيدفعوا 20%. تبع أمازون بدخل، هذا صاحب شركة أمازون، بدخل ملايين كل سنة، بدفع 0 ضريبة، 0. فهذا الاشي ما كان عاجب رئيس حزب العمال. فعشان هيك أنا بالنسبة إلي حسب وجهة نظري، وأنا ممكن أكون غلطان، هاجموه. احنا بنسميهم النخبة هاجموا جيريمي كوربين، وما بدهم إياه يكون رئيس. هذا أنا رأيي الشخصي. جماعة، هلا أنا بدأت حاجة جديدة على اليوتيوب، بتمنى إنه تعملوا لايك وسبسكرايب، وإن شاء الله بنلقاكم في فيديو آخر.